السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم كاملين في قناة عقارات ياسين. اليوم جبت لكم واحد الفيرما اللي الاغلبية ديال الناس كيوصلون على شي حاجة اللي تكون صغيرة، قريبه للبوزنيقه، قريبه للطريق. الفيرما ديال اليوم المساحة ديالها 1000 متر، صغيره، 7 كيلومتر على بوزنيقه. الثمن 79 مليون. من ناحية الوضعية القانونية ديال الاوراق، titre foncier، فراه الوضعية ديال الاوراق مقاده 100%، مشجره مزيان، فيها اشجار ديال الفواكه، التفاح، الخوخ، المشماش الى اخره. clôturée، داير عليها ال grillage والشجر كذلك. الدار bien finie، لا من الداخل لا من برا. فيها les projecteurs على حساب الاضاءة الليليه. المساحة ديال الدار 120 متر، بعيدة على الطريق الرئيسيه، على الكودرون 200 متر. كما قلنا 7 كيلومتر على بوزنيقه. فهذه الدخلة ديالها، فيها بير واحد، بير sonde. فهادو هما الاشجار اللي تكلمنا عليهم. الموقع اللي جات فيه فجات مربعه، كذلك دايرة الجيران، كاينين حدا الجيران، منطقة مستانسه بالجيران، ما جاتش معزولة او بوحدها. فرا الدار bien finie، ما كتلزمها حتى اصلاحات، فراه جي وسكن مباشره. فبالنسبه للثمن فراه قابل للنقاش، 79 مليون قابله للنقاش، prix négociable. فهذا هو البير، فراه الماء موجود وبوفره. فراه الناس اللي مهتمة تجي تشوف ان شاء الله. كذلك اللي عنده شي تساؤلات، سواء بخصوص هذه الفيرما او اللي عنده شي طلب، ارض فلاحيه، فيرما صغيرة كبيره، ما عليكم الا تواصلوا معي في الرقم اللي كيبان لكم في الفيديو. فراه غادي نشوفوا ان شاء الله الدار من الداخل، كذلك الاطلاله من الفوق. فكما كنشوفوا راه جاو ملاصقين مع هاد les deux fermes. فنشوفوا الدار اولا من برا من جميع الجوانب باش تاخذوا فكرة عامة على العقار كانكم معنا هنا. فراه جميع الغرف كتوفر على نوافذ، فراه الدار مضويه مزيان. فالتذكير كما قلنا الاخوان، المساحة الاجمالية 1000 متر، titre foncier، الدار 120 متر، بير sonde، اشجار ديال الفواكه، 200 متر على الكودرون، 7 كيلومتر على مدينة بوزنيقه. فغادي نشوفوا الاطلاله من الفوق. فكما كنشوفوا كذلك السطح مفيني. فهذه هي الاطلاله. ما شاء الله، واحد الجو ساحر، واحد الهدوء. فهذه الحدود ديالها. فرا القطرون كاين تما، voilà هو هذاك اللي كيبان لكم. فعلى بركة الله نشوفوا الدار من الداخل. voilà، فهنا كاين ال toilette وال douche. كنلقاو هنايا المطبخ. وجوج ديال les chambres. ال chambre الاولى هي هذه، وهذه ال chambre الثانية. وهذا الصالون هنايا. فما نطولش عليكم الاخوان الفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومرحبا بكم كاملين والى اللقاء.